السلام عليكم. ازاي نفك فلتر تكييف بي ام دبليو اف 30؟ الكيك بانل اللي تحت الدرج دي هي مربوطة بمسمارين 10. احنا اوريدي فاكين ده وده، هنفكها. هي راكبة كبس. في اوقات بيبقى فيه اضاءة هنا، بس هنا العربية دي مفيهاش. هنا تحت ده المكان اللي فيه الفلتر، مسمارين توركس 20 تي 20 ده وده. وطبعا كل ده بيبقى مفكوك. هنفك الطبة دي كده، وده الفلتر بتاع التكييف هنا. نغيره او ننضفه ونركبه عكس ما فكينا بالظبط. يا رب يكون الفيديو عجبكم. السلام عليكم.